ظهرت الشاعرة شهد الشمري بستوريات جميلة بعد ولادتها ببنتها الثانية وتر، وقالت أنا خايفة من رد فعل ناي من تشوف أختها، بس مثل ما باين بالفيديو ناي كلش حبت أختها. وهذا كان أول صورة شهد الشمري نزلتها على بنتها وتر، وطلعت وتر كلش تشبه ناي مثل ما قال الجمهور، وقالت هلا بجيتك جبت المطر وياك. ماما. هلتا حلوة هلتا. ايه، قولي الو. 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 اوه حبيبي. بالسلامة.